يعني العزاز، اليوم جبت لكم احسن مخاوير غادي تشوفوهم اليوم في الفيديو على اليوتيوب ولا كذلك على الفيسبوك. اليوم غادي نوريك احسن، شوف، احسن مخاور غتشوفيهم في حياتك، شي حاجة top. وفي الاخر الفيديو ولا في وسط الفيديو، الله اعلم، المهم نكمل الفيديو، غادي ندير لكم واحد اللون اللي غادي يكون مفاجاه، لون اللي كل شيء كيقلب عليه، وهذا اللون هذا خصيصا هو اللي tendance. الا عرفتي خليه لي في commentaire. غادي نعطيك بعدا المخاوير، غنوريكم اول واحد اللي هو هذا الخضر هذا ديال ال coquillage كما كتشوفوا معايا، هو ال première qualité، كيجينا مع الشال ديالو. هادو كاملين اماراتيين، يعني كيكون اماراتي، يعني ماشي ساتان ولا شي حاجة ديال نيلو، هذا l'original الامارات. وباش تعرفوا 3 متر ونص، هذا توب تفصيله كتكاع متخيط كيجمعوا لك اللي تبارك الله. عندي هذا اللون هذا، الا كنت كتفرجي في اليوتيوب حاليا سكريني وتواصل معي في الانستغرام جوهرة الشمال ولا كذلك الواتساب. كاين هذا اللون هذا، شوف كما قلت لكم اللون الاخير غادي ندير لكم مفاجاة، وكذلك واحد اللون اللي عمرك شفتيه. كاين هذا اللون هذا، 17 لون اللي دخلني البارح، اخر لوان اللي خارجين دابا حاليا اللي غادي يكونوا ان شاء الله في هذا رمضان. شوف تبارك الله كاين هذا اللون هذا، ومازال راه ملي غادي تواصلي معايا راه غادي نعطيهم لك مصورين اكثر. انا دابا خاص غادي نوريكم الجديد، فاش غادي تواصل معايا في واتساب غادي نوريكم الالوان كاملين ان شاء الله يا ربي. شوف لي تبارك الله اللوينات والشكال كما كتشوفوا معايا، ها هو شوف لي تبارك الله كاين هذا اللون هذا، هذا لوينات واعرين الصراحه، ال première qualité. انا دابا حاليا كنوريك احسن ما خرج حاليا فيك يا مخاوير. وبالنسبة للعنوان، الناس اللي ما كتعرفناش كنتواجدوا في مدينة الرباط السويقه. العنوان راه كاين في الانستغرام كامل، الناس اللي ما كتبعني في اليوتيوب دوز الانستغرام غتلقاوه كنلوحوا فيه الفيديوهات. كما قلت لكم غادي نوريكم واحد الفيديو في الاخر، عفوا واحد المخور في الاخر، غادي يكون المفاجاة ديال دابا. يا تبارك الله هو ال premier هذا لون واعر والله العظيم الا واعر، انا كيعجبني بعد هذا اللون. هو راه اللي عندي دابا. سمحوا لي قطعتني السيده، المهم راكم عارفين ما كنبغيش نشد معايا ال client في الفيديو. شوف لي دابا هذا كاين هذا اللون هذا تبارك الله كما غادي نوريك، والله حتى اللون الواحد اللي غادي نوريه لكم في الاخر الفيديو ولا في وسط الفيديو. المهم تكون مفاجاة غادي يحمقهم، انا عارف غادي نوض لي عليه الصداع، داكشي علاش بغيت نخليه الناس اللي غادي تفرج حتى الاخر وتواصلت معايا راه غتاخذوا. شوف تبارك الله هذا والشال ديالو صراحة دايرة زواقه واعرة اللي خرجوا حاليا دابا. باش تعرفوا انا كنحاول انني نبارطاجي معاك الفيديوهات طوال في اليوتيوب، حيت الانستغرام وفيسبوك كيطلعوش بزاف. كاين هذا اللون هذا تبارك الله كما كتشوفوا معايا لاله، شوف تبارك الله، شوفوا بلا كنتو كتفرجوا في التليفون بحال هكا حاولوا انكم ديروا الشاشة طويلة باش يبان لكم الفيديو مزيان كما كنصور حاليا. شتي تبارك الله، شوف لي اللون ديالو تبارك الله. شوف دابا هادو كتسكرينيهم كتواصل معايا في واتساب راه كنصيفط لك اللوان كاملين. تبارك الله الشال ديالو هادي راه سبحان الله راه غيكون اللوان اللي غادي نوض لي عليهم الصداع، حيت انا عارفه ما كاينينش بزاف في السوق. شوف لي هذا دخل فيه هذا اللون ال gris مع شوية ديال ال saumon مع شوية ديال ال blanc cassé، وكيجينا الشال ديالو في ال gris. ها هو شوف كاين الشال ديالو في ال gris والطرزه. وبالنسبة لهادو راه توابات راه حريريين، يعني حريريين عفوا. انتم راكم عارفيني بلا ما نقول لكم بزاف، راه ملي كنجي نبيع لك شي حاجة لا راه كنبيع لك شي حاجة ال première. غادي مازال لي تقريبا شي 5 ديال الالوان، هذا راه déjà وريتكم، ولكن هذا الزواقه الثانية ديالو، ها هو راه الزواقه الثانية ديالو. غادي نوريكم واحد اخر حتى هو، هذا بحال اللي وريتكم، هذا فيه ال double ديالو، ها هو هذا فيه ال double، غير هذا عنده الشاب شكل. شوف لا يخيبني معكم والله العظيم، حيت كنبغي نخدم معكم بشي حاجة نقية. هادشي علاش ما كنبغيش نجيب مخاور بزاف، فيا ما نجيب المخاور اللي كيكونوا رخاص، ولكن انا عارف عندي عليا ال client. علاش؟ حيت ملي غادي تجي تخيط انت ولا غادي تجي تفصليه غادي يمشي، فهمتيني؟ وديك الساعة ما غاديش تبقى تتعامل معايا، ولا ما عنديش الربح. انا عندي الربح نجيب شي حاجة زوينة ونخدم مع client اللي هما بساط قلال، ولا نخدم مع بزاف والسلعه عادية، فهمتوني؟ كاين هذا اللون هذا تبارك الله، شوف ليا هذا لون واعر هذا الصراحة، شوف ليا تبارك الله خدمة نقية الاخوان. ملي كنجي نقول لك شي حاجة راه نقية راه نقية. شوف لي هذا اللون هذا هو راه disponible. وهذه الكماله ديال الفيديو غنوريكم هذا اللون هذا، شوف لي تبارك الله هذا كيجينا مع الشال دار ال royal تبارك الله. شوف تبارك الله، شوف دار ال royal، هذا لون واعر. شتي هذا ال coquillage راه هي اللي دايرة tendance في السوق دابا حاليا. اما داكشي اللي ديال الوارد داكشي هذيك ما démodé الصراحة، ما بقاوش بزاف في السوق، كاينين موجودين ولكن يعني الشكل اللي شبه القرد. شوف لي هذا اللون هذا كما قلت لكم راه في اخر فيديو عندي لكم مفاجاة. شوف لي تبارك الله، ومفاجاه هو ديال واحد المخوار. واحد اللون تيقلب عليه اي واحد، انا كاين اللي عارفه كاين اللي مازال. شوف لي تبارك الله، كاين هذا اللون هذا rose indien، كاين rose indien تبارك الله. شوف الذهبي، هادو اللوينات دابا اللي داخلين جداد. شوفي واحد اللون بعدا حتى هو غنخليه لكم مع الاخر. شوف كاين هذا الموف هذا، شوف تبارك الله، châle rose indien الشال. بالنسبة لواحد الحاجة نسيتها، راه الكمام ديالهم راه كيكونوا مزوقين نفس الزواق اللي كاين في الصدر، فهمتوني؟ ولا taille 3 متر ونص، راه taille اللي كافيه لاي واحد، يعني ماشي كنتي طويلة رقيقه يعني غليظه، يعني راه 3 متر ونص راه تبارك الله راه كافيه. شوف لي هذا تبارك الله، تبارك الله هذا اللون هذا لي هذا. والان مع المفاجاة الكبرى. اشنا هي المفاجاة الكبرى؟ اول واحد اللون، شوف تبارك الله، لون ملكي غابر في السوق، نتحداك تشوفوا عند شي وحده لابسه ديال تبارك الله. شوف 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 ديال الفخامه، شوف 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 لي تبارك الله، شوف لي شوف شوف. اخر لون شنو هو في نظرك؟ اوه القرونه. شوف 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 شوف، شوف. القرونه سيداتي سادتي، حصريا القرونه عند جوهرة الشمال، لون tendance اللي خارج في كاع الحوايج، خارج في المنطوات، خارج في التريكوات، خارج في الصبابط، خارج في اي حاجه، اللون اللي كيقلب عليه كلشي. اللي تبارك الله القرونه، عرفتي القرونه دابا راه الناس طالبه فيه 1000 درهم وما كاينش، ولكن انا جبت لكم جوج حبات، جوج حبات في القرونه. الناس اللي بغات تواصل معايا، شوف تبارك الله، شوف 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 لي تبارك الله خدمة. غتواصلي معايا تقول لي بغيت ديك الكرونه، غادي نصيفطوه لك. مرحبا بك عندي في قناتي على اليوتيوب. ما تنساش دوز الانستغرام جوهرات الشمال، في تيك توك، فيسبوك جوهرات الشمال نفس السميه. كتواجدوا مدينة الرباط. وصلتي حتى لهنا ما كرهناش منك لا لا تخلي لنا شي j'aime وشي commentaire و partager الفيديو مع صاحبتك، هذا الشيء كيشرفنا. ومرحبا بكم عندي في المحل وتبارك الله عليكم.